خليني اقول لك ازاي تقدر تستخدم البار ترايسبس اكستنشن ان انت تارجت اللاترال هيد بتاعه الترايسبس باكتر طريقه ممكنه. اول حاجه انت عايز تعملها ان انت عايز تمسك البار وتقرب من البار اكتر حاجه ممكنه، ولما انت بتيجي تنزل بتشد ايدك لتحت وبتعمل هيب هنج صغيره، ومن هنا انت بتيجي تطلع لغايه الاخر من غير ما تحرك الالبوز بتاعتك، والالبوز ثابته، بعد كده تفرد ايدك اكتر حاجه ممكنه ويبقى شكلها كده. اكبر غلطه بتحصل في الترايسبس اكستنشن ان الناس ما بتبقاش مثبته الالبوز بتاعتها، وهما بيعملوا الحركه الالبوز بتاعتهم بتطلع وبتنزل، فلا انت لازم تكون مثبت الالبوز بتاعتك وبعد كده تقدر تفرد ايدك لغايه الاخر وتنزل لغايه الاخر. تاني حاجه بتخلي الحركه ما تخليكش تقدر تجيب اكتر رينج اوف موشن ان الناس ساعات بتبقى واقفه ظهرها ستريت فبالتالي بتنزل هنا، لكن لو انت عملت هيب هنج تقدر تلاقي ان انت جسمك ادى مساحه ان انت تقدر تسكويز الالبوز بتاعتك وتاخد اخر حته في الرينج اوف موشن.